de 6e primaire. Aujourd'hui, nous allons expliquer unité 6. Et comme d'habitude, on va commencer par le texte. Le texte est toujours sous forme de dialogue, comme nous allons voir. D'abord, le titre de l'unité, unité 6, qui a pour titre Mes matières. Mes matières, وقصده هنا mes matières scolaires, اللي هي المواد الدراسية بتاعتي، المواد الدراسية اللي احنا بناخدها في المدرسة. طيب، خد بالك معايا كده. écoute. أنا آسف جدا. écoute لي et comprends. يعني اسمع واقرأ وافهم. أنا آسف طبعا عشان أنا عيان بس فبكح شوية. عندنا ديالوج entre عمر ومين تاني؟ ونانسي. طبعا نبدأ بعمر كده. عمر بيقول إيه؟ بيقول quelle est ta matière scolaire préférée؟ ما هي مادتك الدراسية المفضلة؟ أقولها تاني. quelle est ta matière scolaire préférée؟ ما هي مادتك الدراسية المفضلة؟ نانسي قالت له je préfère le français et toi؟ je préfère le français et toi؟ أنا بحب الفرنساوي وأنت؟ راح عمر قال لها moi j'aime les mathématiques et l'anglais. بيحب الماتيماتيك اللي هي المات اللي هي الماث et l'anglais اللي هو الإنجليزي. بيحب الماث والإنجليزي. نانسي قالت tu n'aimes pas les sciences. بتقول له عمر tu n'aimes pas les sciences، ما بتحبش السيونس اللي هي الساينس اللي هي العلوم. عمر قال لها si j'aime les sciences mais c'est difficile. بقول لها أيوة، لما يكون حد بيسألني في جملة منفية بجاوب، لما أكون عايز أجاوب بإثبات بقول سي. طيب سي جيم لي سيونس، أيوة بحب السيونس، بحب العلوم، بس العلوم صعب. ديفيسيل يعني صعب. نانسي قالت له moi j'aime le dessin la musique et la gymnastique. بتحب الرسم والمزيكا اللي هي حصة الموسيقى، وبتحب كمان حصة البي إي. أوكي؟ طيب عمر قال لها est-ce que tu fais du sport؟ est-ce que tu fais du sport؟ بيقول لها أنت بتلعب رياضة؟ نانسي قالت له إيه يا ترى؟ قالت له oui je joue au basketball et au tennis et toi؟ oui je joue au basketball et au tennis et toi؟ أيوة أنا بحب بلعب باسكتبول الباسكت، وبتلعب كمان تنس. بتقول له وأنت بقى أخبارك إيه في الرياضة يعني؟ وعمر قال لها moi je préfère la natation et le football. بيحب أو بيفضل، هو طبعا بيحب وبيفضل تقريبا نفس المعنى، بيحب أو بيفضل السباحة وكرة القدم. طبعا هقرا الديالوج تاني، هقرا كله بالفرنسي. عمر قال quelle est ta matière scolaire préférée؟ Nancy je préfère le français et toi؟ عمر moi j'aime les mathématiques et l'anglais. Nancy tu n'aimes pas les sciences؟ عمر si j'aime les sciences mais c'est difficile. Nancy moi j'aime le dessin, la musique et la gymnastique. Omar est-ce que tu fais du sport? Nancy oui je joue au basketball et au tennis. Et toi? Omar moi je préfère la natation et le football. Ok, observe, écoute et répète. نستعرض بقى ايه الكلمات بتاعت الدرس. الفوكابولير اسف جدا. لونجلي طبعا الناس عارفه ساعه بيج بن كور دونجلي يعني الانجليزي، حصه الانجليزي. جميل. بعد كده لو فرونسي طبعا حصه الفرنساوي. ادي توريفيل لا توريفيل، وعندي كمان هو الكتاب بتاعنا. يبقى لو فرونسي اللي هو الفرنساوي. بعد كده لي ماتيماتيك اللي هي لي مات، بالاختصار نقول لي مات. وطبعا كلمه لي مات دي صح 100%، لو كتبتها كده بالاختصار ده بتمشي عادي جدا. عايز تكتب الكلمه الطويله دي مفيش مشكله برضه. لي ماتيماتيك او لي مات اللي هي الماث. اوكي. لي سيونس العلوم زي كده. نخش اللابوغاتوار المعمل ونقعد بقى نعمل تجارب وحاجات وحيوانات ومواد كيميائيه وحاجات زي كده. لي سيونس. لانفورماتيك اللي هو علوم الحاسب الآلي زي كده مثلا. لانفورماتيك لا ميوزيك طبعا دي النوتة الموسيقية، كلمات موسيقية اهي. لا ميوزيك زي كده. لا ميوزيك. تري بيان. لو ديسان اللي هو الرسم. لو ديسان. بعد كده لا جيمناستيك اللي هو البي اي، جمباز او البي اي. تمام. لا جيمناستيك بكل انواعها بقى، بكل انواع الجيمناستيك. بعد كده ادو ايكوت ريبون. يبقى عندنا ديالوج برضو كنوع من انواع البراتيك على الدرس. يعني مثلا هنا بقول ايه quelle est ta matière préférée à l'école؟ ايه هي مادتك المفضله في المدرسه؟ ولا تاني quelle est
ta matière préférée à l'école. هنا الإجابة جو بريفير لو، ونكتب أي مادة بقى من اختيارنا، مثلا نقول جو بريفير لو فرونسي توا، جو بريفير لونجلي توا، بس هنا هو محدد اللي هو مديني لو، يبقى اختار حاجة تكون ماسكولين، ماسكولين سانجولير، أو جو بريفير مثلا لو فرونسي، أو جو بريفير لو ديسان. أوكي؟ يعني كل واحد طبعا يختار المادة اللي بيحبها بس تكون لايقة مع الارتيكل ديفيني اللي هي لو. ماشي أوكي؟ طيب موا جيم لي، هنختار مادة من المواد اللي هي بتبقى جامعة زي المات. إيه ومادة تانية مثلا أقول إيه لا ميوزيك مثلا. أوكي؟ يبقى هنا مثلا ممكن أقول موا جيم لي ماتيماتيك أو لي مات إيه لا ميوزيك. طيب جميل أوي. هنشوف بقى فيرب إيمي وفيرب بريفيري اللي احنا استخدمناهم. فيرب إيمي اللي احنا استخدمناه دلوقتي في الديالوج وفي الدرس، وفيرب بريفيري. فيرب إيمي يعني يحب، فيرب بريفيري يعني يفضل، بريفيري لو عايزين ننطق بالآخر. يبقى إيمي هقول طبعا هنقول الفيرب تصريف الفيرب مع كل الضمائر اللي هي جو وتو والإيل والأل والنو والفو والإل افيك اس والأل افيك اس، بس هنحطه في جملة أحسن طبعا. هقول جيم لونجلي، جيم لونجلي، جيم لونجلي، ممكن أخليها جيم لو فرونسي براحتي. طيب دو tu aimes les sciences. Tu aimes les sciences. انت بتحب السيونس العلوم. بعد كده il aime les mathématiques. il aime les mathématiques. هو بيحب الماتيماتيك اللي هي المات. 4 elle aime l'informatique. elle aime l'informatique. بتحب ايه؟ informatique. طيب nous aimons le français. nous aimons le français. 6 vous aimez la musique. vous aimez la musique. 7 ils aiment la gymnastique. ils aiment la gymnastique. 8 elles aiment le dessin. elles aiment le dessin. يبقى احنا كده شفنا فيرب ايمي متصرف مع كل الضمائر، وكمان حاطينه في جمله في الكونتكست بتاع الدرس بتاعنا اللي هو سياق الدرس بتاعنا اللي هو المواد الدراسيه. طيب نبص تاني كده مع بعض. verbe préféré à la forme affirmative. verbe préféré à la forme affirmative اللي هو verbe préféré اللي هو verbe يفضل في الإثبات. ماشي؟ إثبات يعني جملة مثبتة يعني مش منفية، جملة عادية يعني. هنشوف كده طبعا احنا برضو هنستخدمه مع الجو والتيو والإل والأل والنو والفو والإيل والأل. ماشي، بس هنحطه برضو في خاص كومبليت زي ما عملنا في فيرب ايمي. نقرا كده مع بعض. جو بريفير لي سيونس. جو بريفير لي سيونس. انا طبعا مش محتاج اترجم المواد الدراسية، احنا خلاص شفناها وعرفناها. جو بريفير لي سيونس. 2 tu préfères le français. 3 il préfère l'anglais. 4 elle préfère les mathématiques. Elle préfère les mathématiques. 5 nous préférons le dessin. 6 vous préférez la gymnastique. 7 il préfère la musique. 8 elle préfère le dessin. مفيش مشكلة خالص، النطق سهل جدا. بصوا تاني هقولهم بالفرنسي. Je préfère les sciences. Tu préfères le français. Il préfère l'anglais. Elle préfère les mathématiques. Nous préférons le dessin. Vous préférez la gymnastique. Il préfère la musique. Elle préfère le dessin. سهلة كده. طيب. Exercice بقى observer complète. Mon nombre préféré c'est. رقم المفضل هو، ونحط رقم المفضل لينا. سي مثلا ل8، سي ل10 وهكذا. désolé. ما matière préférée c'est مثلا le dessin. مادتي المفضلة أنا آسف. le français, le dessin, la musique براحتكم أي مادة تعجبكم. 3 mon sport préféré c'est رياضتي المفضلة سي مثلا la natation, la boxe. ماشي، لا جيمناستيك، اي رياضه، لو تنس، لو فوتبول، لو باسكتبول، لو فوليبول، اي بقى رياضه تعجبك. 4 ما كولور بريفيري سي لوني المفضل هو مثلا سي لو روج، سي لو فير، سي لو بلو، سي مثلا لورانج، سي لو مارون. براحتنا اللون اللي يعجبنا نكتب، اهم حاجه الاورتوغراف يكون صح. 5 مون امي بريفيري سي مثلا احمد، علي، كريم، مازن، عبد الرحمن، عمر، براحتنا. هنا mon ami préféré c'est. الفرق بين 5 و 6 هنا ولد، mon ami préféré هنا قصدي على ولد، وهنا mon ami préféré يعني صديقة بنت. هقول مثلا سي جانا، سي أروى، سي مثلا فجر، رهف، رودينا، زينة، أي اسم طبعا إيه إحنا عارفينه أو صاحبتنا يعني بنكتب الاسم اللي يعجبنا. أهم حاجة بس الأورتوغراف يا ولاد يكون مظبوط، ودايما في الأسامي إحنا بنكتب أول حرف ماجسكول.
ماجسكول يعني حرف كبير كابيتال. اوكي لازم في الاسامي كده. طيب نبص بقى. complète par les verbes aimer ou préférer، يعني نستخدم فيرب aimer او préférer، هما نفس الحاجه تقريبا، بس يعني هنا مثلا فيرب aimer دايما بيبقى بادئ بحرف ايه؟ بحرف فويال، فلما باجي مثلا استخدمه مع الجو يبقى الجي بتتكتب وبعد كده بيتكتب بعديها ابوستروف، لكن فيرب بريفيري مش بادئ بحرف فويال، فهنا طبيعي ان انا هقول جيم لونجلي مي جو بريفير لو فرونسي. عرفنا الفرق؟ هنا هقول جيم، وطبعا هراعي التصريف الكونجوجيزون، هلغي هنا الاغ وهلغي هنا الاغ. طيب دو لي زونفون، ها هنا استخدم ايمي ولا بريفيري؟ ايمي. طيب تمام، يبقى n'aime pas les sciences et les mathématiques, il préfère la musique et la gymnastique. طيب الثاني les enfants n'aiment pas les sciences et les mathématiques, ils préfèrent la musique et la gymnastique. 3. Vous préférez le français plus que l'anglais. Vous préférez le français plus que l'anglais. ليه هنا استخدمت préféré؟ مع ان انا ينفع استخدم aimer. بيقول لك يعني فيها مقارنه، بيقول لك انت بتفضل الفرنساوي عن الانجليزي، يبقى كده في مقارنه، يبقى بستخدم préféré احسن من aimer، هو المناسب اكتر يعني. قال على طول من غير ما افكر، قال نيم با. ليه؟ عشان في ابوستروف. قال نيم با لا كولور نوار، ما بتحبش اللون الاسود. 5. nous aimons les fruits mais nous préférons le chocolat، ولا اقول nous préférons les fruits mais nous aimons le chocolat؟ لا، هي الاولانيه احسن، اقول nous aimons les fruits بنحب الفواكه mais nous préférons le chocolat بنحب الفواكه بس بنفضل الشوكولاته. اوكي؟ طيب خلي بالك بقى فونيتيك الصوتات بتاعتنا ايه؟ عندي حرف الكا وبيساوي حرف الكيو، الاثنين بياخدوا نفس النطق. ازاي يعني؟ نشوف اكزامبل. ميوزيك، بص حرف الكيو اتنطق كانه كا، ميوزيك. وخلي بالك دايما الكيو في الفرنساوي بيجي وراها او، الكيو بيجي وراها او. بوركوا، بص الكيو يجي وراها او على طول. بوركوا برضه اتنطقت كانها كا. كاراتيه ده هنا كا بتتنطق كا برضه، يعني الكا تتنطق كا والكيو تتنطق كا. كاراتيه. باسكيت. ماتيماتيك، ملاحظين حرف الكيو دايما يجي وراه او. طيب انا كده بشكركم على حسن استماعكم، واتمنى لكم التوفيق، واحفظوا الكلمات كويس، ولو في اي كومنتير j'attends vos commentaires avec impatience، يعني مستني الكومنتير بتاعتكم. Merci et à la prochaine.